السلام عليكم زبائننا الكرام وتحياتي للجميع، وجيتكم في فيديو جديد. طبعا شوفوا اليوم شو وفرت لكم. بلوندر مس الايطالي توفر بلونين، طبعا السطل حجم كيلوين، هذا اقل شيء يوصلكم درجة 9 فوق 9 بدون اضرار من نوبيل حماية. بلوندر جدا راقي، طبعا استخدموه زبوناتي، انطوني بالنتيجة مالته مثل ما معودكم قبل، انطوني النتيجة مالته وشنو الشغل مالته وبدون اضرار. يلا عرضت عليكم مس الايطالي، توفرت كمية في كوزمتك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 256 3888. وارجو من المتابعين اللي جاي يسمعون صوتي من جاي اقول لهم ويتفاعلون، خلونا لايك للمنشور ورفعوا لنا اياه.